السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم ومرحبا في قناتكم بروف فوركس هاي. الحقيقة كنت عايز يعني اللي ما شافش الفيديو اللي فات أتكلم باختصار عن ملخص للفيديو بتاعنا اللي فات اللي اتكلمنا فيه من خلال نبذة تاريخية أو لمحة تاريخية عن تاريخ الفوركس وعن نشأته. وقلنا إن الفوركس طبعا في شكله المعتاد أو تجارة الفوركس اللي هي تجارة العملات الأجنبية أو سوق صرف العملات الأجنبية أيا ما كان المسمى، أو سوق تبادل العملات الأجنبية والمعادن. سوق الفوركس ده أو المشتهر يعني إعلاميا أو تجاريا باسم الفوركس، السوق ده كان لنا نظرة في الموضوع إن هو ليس حديثا، ولكن هو طبعا حديث في الفترة اللي فاتت بشكله المعهود أو شكله التكنولوجي المعهود الدارج، ولكن هو كان بيرجع لتاريخ قديم جدا ولكن دون أن يسمى الفوركس. اتكلمنا في الفيديو اللي فات عن التطور اللي حصل في تاريخ العملات نفسها، العملات الأجنبية، بدءا لما كانت العملات قبل ما تسق العملات المعدنية اللي هي الذهبية أو فضية، لما كانت العملات ممكن في تاريخ قديم قوي كانت عبارة عن عملات خشبية أو عبارة عن ريش أو عبارة عن أشكال مختلفة، إلى أن ظهرت العملات المعدنية. وبعد كده العملات المعدنية تم استبدالها بالعملات الورقية، اللي كان عشان هذه العملات تأخذ قيمة بدأت الدول تتفق فيما بينها بأن يكون لهذه العملات غطاء ذهبي في بنوكها المركزية، ووصولا بكلامنا لمرحلة الحرب العالمية الأولى اللي حدث فيما بعدها ان تخلت بعض الدول عن هذا الغطاء وبدأت تصق العملات بتاعتها دون أن يكون لها غطاء من الذهب، وبدأ يحصل فيما يسمى بعملية التضخم الكبير اللي حصلت في العالم كله، والأزمة الاقتصادية الكبرى اللي حصلت في ما بين الحرب العالمية الأولى والحرب العالمية الثانية، وتحديدا سنة 1929. وبعد كده بدأت الدول بعد انتهاء الحرب العالمية الثانية بدأت تفكر في نظام اقتصادي عالمي جديد، ازاي من خلال هذا النظام يحافظ على الاستقرار الاقتصادي للدول ويحافظ على عدم وجود انهيار مرة أخرى للاقتصاديات العالمية أو وجود كساد أو تضخم شديد زي اللي حصل في الأزمة العالمية الكبرى، ووصولا بنا لاتفاقية بريتون وودز اللي كانت في أمريكا سنة 1944، وبعد كده اتطبقت بدءا من سنة 1945. والاتفاقية دي اللي ثبتت سعر الدولار قدام الذهب، او كان اخذت من النظام القديم اللي هو الغطاء الذهبي الى نظام جديد كان فيه خلط او ميكس شوية ما بين النظام القديم بتاع النظام الغطاء الذهبي الى وجود احتياطي من الدولار لبعض الدول او الاقتصاد العالمي من الدولار الامريكي، إلى أن حدثت الأزمة العالمية لأمريكا نفسها اقتصاديا سنة 1970، وده بخصوص أو بسبب الحرب على فيتنام وما كبلته لأمريكا واقتصادها من مصاريف وتمويلات كبيرة جدا، انتهاء بقرار الرئيس نيكسون سنة 1971 بأن هو يتخلى عن بنود اتفاقية بريتون وودز. واحنا قلنا ان اتفاقية بريتون وودز كان نشأ من خلالها صندوق النقد الدولي والبنك الدولي للتعمير، واللي اصبحوا هم موجودين لحد دلوقتي، ولكن انهارت اتفاقية بريتون وودز جزئيا بان هو تخلى عن نظام التثبيت للدولار امام الذهب، وبدأ يفتح لقانون العرض والطلب اللي هو يعتبر ما زال قائم حتى اللحظة، وإن تدخلات البنوك المركزية تصبح في فترات معينة من الاهتزازات، ولكن الأصل اللي هو عملية العرض والطلب.
اهتم مع حضراتكم، معلش انا طولت شويه في المقدمه، لكن عشان اللي ما شافش الفيديو اللي فات، ده تطور للعملات الاجنبيه والنظام الاقتصادي العالمي، وده مهم جدا لحضرتك لو هتدخل في هذا المجال ان انت يكون عندك خلفيه تاريخيه. يعني انا بحب دايما لو انت هتشتغل في مجال معين يبقى عندك ايا كان هذا المجال، ان يكون عندك لمحه تاريخيه لهذا المجال، اتطور من فين ووصل لفين، تحسبا لاي تطورات فيما بعد ممكن تحصل. وارد طبعا ان يحصل تطورات، وهي دي سنه الحياه، ده امر طبيعي. تبقى انت عارف ان الدنيا كانت فين وهتوصل فيما بعد لفين. بعد التحرر اللي حصل من الاتفاقيه زي ما قلت لحضراتكم، والنظام العرض والطلب الجديد، بدا يظهر ما يسمى بشركات الوساطه. وشركات الوساطه دي كانت بتقوم بشراء كميات، معلش دي الساعه، بدأ يظهر ان هذه الشركات تقوم بشراء كميات كبيرة جدا من العملات، وتقوم هي ببيع هذه العملات بشكل تجزئة مثلا او كده، ووصولا بهذه الشركات للتكنولوجيا الكبيرة اللي حصلت في مجال الحاسب الآلي وتكنولوجيا الإنترنت. وده كان في سنة 96، وبدأ يظهر شركات الوساطة كبروكرز رسمي في هذا المجال أو هذه النوعية من العمل سنة 96، وتطوراتها اللي ما زالت قائمة حتى هذه اللحظة. شركات البروكرز او الوسطاء الماليين ما بين حضرتك وما بين البورصه، بمعنى ان انت لو شغال في مجال الفوركس مش بتقدر تشتغل مباشره مع هذه السوق مره واحده. انت في بينك وما بين هذه السوق، بينك وبينها بروكر. البروكر ده بيقوم بدور الوسيط ما بينك وما بين. طب فايده البروكر ده يعني بنسمع دايما يقول لك البروكر ده بيدي لك رفع عمليه 1 ل100، ده بيدي لك 1 ل200، واتكلمنا في الفيديو اللي فات ان احنا هنوضح لحضراتكم الكلام ده. بمعنى ان حضرتك لو شغال مثلا بمبلغ وليكن هذا المبلغ $1000، ومعاك رفعه ماليه تقدر ب1 ل100 بتقدمها لك الشركه البروكر اللي حضرتك شغال معاها، هذا يعني انك تستطيع ان تتحكم في مبلغ وقدره $100,000. تاني، حضرتك بتتحكم في مبلغ $100,000 وانت مودع $1000 بس. ليه؟ لانك بتتمتع بما يسمى بالرفعه الماليه. طيب الرفعه الماليه لو اكتر من كده 1 ل200 1 ل300، كذلك نفس الامر ان المبلغ اللي انت بتتحكم فيه بيبقى اكبر من كده. طب الموضوع ده بيؤدي لفايده كبيره ليا؟ طبعا اكيد بيؤدي لفايده كبيره لك، ولكن في نفس هذا الوقت يعني مع هذه الفايده بتجد ان نسبه الريسك بتعلى شويه. يعني ايه نسبه الريسك؟ يعني نسبه المخاطره بتعلى شويه. بمعنى ان حضرتك لما بتيجي تشتغل وتتحكم في مبلغ $100,000 وانت مودع $1000 بس، فهذا يعني ان ارباحك ستكون اسرع، ولكن خسائرك ممكن تكون اسرع برضه. فلذلك دايما بنلاقي ان كل شركات الفوركس او كل البروكر اللي حضرتك ممكن تتعامل معاهم او كل المواقع المهتمه بهذا المجال، ستجد انها دائما تضع تحذير واضح جدا بيقول ان التعامل في هذه السوق ذو مخاطر عاليه وقد يكبدك خسائر كبيره. طب ده معناه ان انا ابتعد عن هذا السوق او ان انا ما اشتغلش في هذا السوق؟ لا، بكل تاكيد لا. الفوركس والتعامل في مثل هذه الاسواق زيه زي اي حاجه في الدنيا لابد لها من دراسه علميه مستوفيه. بمعنى ان حضرتك لابد ان تدرس الموضوع بتأني شديد جدا وتتعلم اليات هذا الموضوع. مش بس كده، لا، ده انت ممكن ان انت تتدرب على العمل في هذا السوق دون ان تودع اموال
وتقعد تتدرب في هذا الموضوع مثلا وليكن 3 شهور على الاقل، لحد ما تعرف اليات السوق ازاي، الاليات الفنيه، التحليل الفني ازاي، ان انا اما ادخل هذا المجال اعرف امتى اشتري، اعرف امتى ابيع. ودي بتاخد وقت، ايوه بتاخد وقت كبير. والحقيقه ان الوقت ده كل ما حضرتك ما استعجلتش عشان تستوفي اكبر قدر ممكن من هذا العلم وتنهل من هذا العلم وتتعلم من مدارس مختلفة وتكون لنفسك شخصيتك المستقلة كتريدر، سوف تعمل في هذا المجال، وبالتالي سوف تقلل من نسبة الريسك أو نسبة المخاطرة التي سوف تتعرض لها. يعني بشكل أبسط من كده، هذا المجال أو هذا السوق واحنا قلنا في المحاضرة اللي فاتت إن هذا السوق يعني سوق بيتم التداول فيه يوميا بمعدل قلنا قد يتخطى 1.9 تريليون دولار يوميا، وهذا كم هائل من السيولة. هذا السوق المترامي أو المتلاطم الأموال لابد قبل أن تنزل في هذا المحيط أو في هذا البحر لابد لك من أن تتعلم كيفية وآلية السباحة فيه وكيفية وآلية التعامل في هذا السوق. مش عايز أطول على حضراتكم، احنا اتكلمنا عن الرفعة المالية. أنا في خلال الفترة القادمة أو في خلال الفيديوهات القصيرة القادمة إن شاء الله سوف أتعرض لحضراتكم لجزئية أو لمحة تانية خاصة بالفرق ما بين بورصة تداول العملات الأجنبية والمعادن الفوركس وبين البورصات العادية اللي هي سوق الأسهم والسندات، وإن شاء الله سوف أشرح ذلك بشكل مختصر يفيد حضراتكم. أشكر حضراتكم جدا وشكرا على المتابعة، وأتمنى لكم التوفيق. شكرا لحضراتكم.